السلام عليكم وليداتي، لاباس؟ كيف نتوما؟ كي راكم؟ تنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، والدعاوي اللي تندعي معاكم يوصلوا لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. والله ما تندعي معاكم الا من قلبي وليداتي، ويعطيكم الستر ويعطيكم الرضا. مشجعيني، ما عندي ما نقول بعد الله. بنادم تيحمد على القليل يجي الكثير، اللهم لك الحمد. انتوما وليداتي، انا قلت لكم انا ما غاديش غير القصص، دابا نديرو عاود مسائل اخرى. راني موعداكم بشحال المسائل، غير راني ماشية على بركة الله، شوية في الصحيحه، شوية الراجل عيان شويه. ايوا هذا ما نقولو. تنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وليداتي. هذه قصة قريتها وجاتني كي غادي نقول لكم، انا غادي نعاودها لكم. الله يعطيكم الستر، ديروا ال like وال partage فيها باش كل واحد يعطي رايه فيها باش نشوفوا. انا غادي نعاودها لكم وانتم حللوها. انا قلت لك قريتها، هذه قصة من وليدات ميسورين في دار زعما تيقراو، اسره ما بين اليام والخو والخت وجوج ديال الخوت، راه وليد منهم وكلهم مؤدبين. هادشي اللي دايرين في كلهم مؤدبين، كلهم ولاد الناس. تيقرا تعرف مع شي بنت معاه في القراية ولا معاه في هذا، المهم تعرف هو اللي محاكي حكي تعرف معاها، تعرف معاها، مخلقة طيبة بنت الناس، الشروط ديالو كلهم فيها. هو مازال تيقرا، هي مازال تتقرا. ايوا تتعرف العلاقة ديال هي تتقرا وهو تتقرا. هادشي قليل باش تينجح، انه صعيب قليل باش ينجح. جات هي مور الاولى كانت غير علاقة ديال هو تيدوي معاه وهي تيدوي معاه، ما فتح معاها لا زواج ولا هادي ولا هادي، بحال اللي ضربوا واحد العامين هكذا وهما تيقراو. جا دار فيها قال لها زعما من داكشي زعما نخلي زعما لا جاك شي راجل انا تنبغيك تنحبك، ولكن ما نبغيش نتصدم وما نبغيش شي حاجة توقع. ولكن الا تتعرف البنت ديما تيبغيو ليها يجوجوها او طالع عليك شي، انا مازال طايل، مازال انا تنقرا وعاد ندور على الخدمة وعاد زعما جاها الصراحة. وتنتمنى كل واحد هكذا يكون تيدير من يكون عنده العلاقة لا يغرسي البنت، والبنت عاوتاني تمشي بالنية صالحه معاه. جات هي قالت له انا هنا تنتسناك، ياك غير انت مخلص؟ لا انا مخلص ليلك، الا بقيتي تتعيني راك عليك الامان، هذا عهد الله. قالت له حتى انا حتى توصل، انا مضحيه معاك حتى توصل. ايوا بقى لك بقاو ماشيين هكذاك تيدويو تيتكلموا في طريقه محترمه. هو من عائلة مزيانه وهي عاود كذلك. ايوا جا هو شافو خاه الكبير، داير العلاقة معاها. جا قال له شنو هذا انت، شنو هذا اللي درتي؟ قال له دابا انا هادي راه بنت عائلة من اسره ها فاين وها فاين، المهم عطاها هذا ودابا راني قلت لها. قال له دابا هاد العلاقة وبنت الناس وحنا حتى حنايا ما نبغيوش. لا قال له راه قالت تضحي معايا حتى نوصل. من تماك وخا داير له الوسواس هذا الكبير. اجي نعطيك دازت ايام، اما تيشوفو تيقولوا مازال مع ديك خيتين، مازال تدوي معاها، او من تيتلاقى معاها تيشوف فيها ويطلع هكا فيها ويهبط هي مثلا تيقاضي ويمشي معاها. يقول له شمن وما تما زين، ما تما قاد، ما تما ما عجبتنيش انا، راه ما عجبتنيش. قال له خويا انا عجبتني. الله يرحم والديك، كل واحد يدخل معلق مع مقرب. بحال اللي دايرو هو خوهم الكبير، باهم ميت. بقى عليه دخل للدار ما عاطيهش الراحة، خرج من الدار ما عاطيهش الراحة. يا سيدي يا خويا الله يعطيك الستر، انا راني ماشية في قرايتي الحمد لله وتنجح والحمد لله. البنت بنت الناس وماشيين في طريقه مستقيمة وماشيين في طريقه بالعهد ديال سيدي ربي. هي ما تخونني وانا ما نخونها، هي تعاينني حتى نوصل، وانا وتتعرف البنت هذيك واصله تتبقى غير الولد. قالت وليداتي هكاك ماشيين النقير دخا، ما بغاش يبعد منه، ما بغاش يبعد منه. جا هو بحال اللي فتح الموضوع مع يماه، قال لها دابا كيفاش وكيفاش الوالدة وكيفاش دابا انا خاي ومقرو وكبر مني، بغيتو غير يبعد مني زعما شي شويش، انا ما رانيش غدا غادي نصبح نتزوج او غدا غادي نصبح نام. جاتي هضرت فيه ما قالت له اش غنقول لك اوليدي، خاك بالاحترام وخاك يبغي لك غير الخير، وخاك ما كون ما عرفهاش وفهمها راه يمكن شي حاجة عارفها عليها وراه تيدوي معاك باللغز. قال له لا الوالدة ما كاين لا لغز لا كايني ولا ميني، انا الله يخليك قول لي. المهم والو ما بغاش يبعد منه، ما بغاش، بحال اللي حط عليه تقول ما تيخدمش. قال لك جا هو صافي مع يماه متفقه مع الولد الكبير، الخط غير ساكته. بقى هو في القراية ديالو، كمل القراية ديالو. هادشي راه الاعوام تتمشي، ماشي زعما انا نقصص نعاودها لك هادي اليوم غدا، الايام تتمشي. هو وياها، هي مضحيه معاه هو مضحي معاها. المهم تا صاب خديمه، دخل يخدم بحال اللي تفاجأ القضية، وما غاديش يمكن له كيف خدم يصبح يتزوج، هادي يعمل هكذا ويدور. جا هو والو خاه عرفوا بين خدم وداكشي، بقى عليه بالنقير. شنو هو النقير؟ ما تماك ما اختاريتي، ما مزياناش، ما جا قال له خويا دابا هاد ما مزياناش وهذا، قل لي الا كان عارف شي حاجة عليها او على الاسرة ديالها او بحثي انت وانت بحال خاي بحال با. ودابا عاود لي شنو اللي كاين. قال له لا ما كاين حتى شي حاجة، سبحان الله قلبي ما بغاهالكش، ما عجبتنيش، ما هواتناش، ماشي عائلتنا، ماشي لا. قال له انا خويا عجبتني وحبيتها، تناقر هو وياه. جا وخرج من الدار، كرا شي garçonnière، جلس في الدار، خرج من الدار. ما قال له حد لا كيني ولا مني، قال له الله يخليك انا تتعرف الندم عاودها الطيب القلب والنقير يا وليداتي، نقصون النقير ونقصون المشاكل، لان النقير تيطيب القلب. نقير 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 ما مزياناش، ما عجبتنيش، تعجبك ولا تعجبك يا هادي هضره. واش بنادم اوليداتي تنعاود لكم كل قصة كيف تتفرق، ديال هذيك القصة اللي عاودتها لكم. انا عاودتها لكم شي جوج الخوت كيفاش وحده احترمت الاخرى والعائلة احترمت ولو شرايك. هادو دابا جوج الخوت، هذا ولد تيدوي مع بنت، تيتكلم مع بنت، عجبتو بغاتو، ايوا بلا دخلان في الصحة، بنادم يبعد من بنادم. بقى هكذاك. انا قلت لك كاري وجد ضرب ديك العام او العام ونص، خطب البنت، عيط ليماه، قال لها امي، قالت له يا وليدي ودابا لازم خاك هو الري هو الصهر هو بحال باك، ودابا لازم تتعرف دابا هاد حنايا خصنا داك بنادم الكبير ديما يكون مقدس، ولكن يبعد منه، ماشي داخل له في صحته. قال لها انا عيط لخاه، دابا غتصبح تزوج، كيفاش بعد الله قلت لك ما تسوى ما عجبتنيش ما هذا. يا سيدي عاود لي هاد ما تسواش، عطيني شي نقطة ديال ما تسواش، هي ديال ما نعرفت خارجه على الطريق تتخوني. انا قال له ابدا منها نخلق. المهم ما حد ما رضاولوش بهادشي هذا، جا هو يما وقفت معاه غير شي وقفه، المهم ضربوا الصداق، تزوج هو بيها، بدل الدار اللي هو فيها دارها كبيرة شي شوية، اتتها صوبها. قال لك ما يكون كل حبيب وما يكون كل ولد طاح في البنت هكذاك. هي وليها تا هي واقفة، هي تتبغي تتعرف هاد الوقت وقع رجعت هي تتبغي هو تيبغيها، الوالدين رجعوا الله يكمل بالخير، الله يكمل بالخير، صافي هذا ما رجع عند الوالدين. سبحان الله ديال دابا، ودي ماشي غير ديال دابا، هذا راها دابا كانت هادي شي تكون 20 عام او كثر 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 كثر، والله الا لا كثر ديال تيجي يخطب قول تيمشيو للبون قول الله يكمل بالخير. اليم ابنيتي ايوا كي غادي نديرو هذا؟ لا امي انا بغيتو هو بغاني ورحنا متفقين، ولا تسرطش عليه ولا تقول لي شنو يجيب ولا تقول لي شنو يدير، انا راني متفقه انا وياه اش غادي يكون. نتوما الكلمة ديالكم ديال الله يكمل بالخير، هكذاك مشى حتى هو. ايوا قال لك جلسوا في امان الله، تطيب تتعجن نقية في الحالة ديالها. جا هو صدم وقال ما يبقاش فيه هاد العداوة مع العائلة وخاي وهذا هكذاك. وقال لك رغم هاد الشيء وخواتك تيتلاقى السلام عليكم لاباس كيف انت، ايوا كيف راك مع ديك خيتنا كيف، تيقول له بخير والله خويا الا نعم و ما عندي من شي حاجة غادي نهدر كمال الله راها سبحان الله، والله ما هي ديالك، والله ما هي ديالك، لا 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 انا بغيت لك الفن، انا بغيت اللي فيها كفيها. هادشي دابا تزوج بيها، راه دار الوسائل زعما طيح ديك العداوة بعضياتهم، وماشي عداوة هما تيهضروا غير بحال اللي ناطرين، هذاك ما عجبوش ديك الهضرة وهو هذاك تيشل يطلع. جا هو مشى لعند يما قال لها امي ودابا حنا تزوجنا وانا ها كيفاش ها كيف عايش ها كيفاش، اجيو لعندي وشوفوا انا تنعرض عليكم حتى الخاطر. قال لها يا معلوم ماشي نقولها يا حنا ماشي ديال يعني تنعرف كلشي. عيطهم هادو هذاك ودارت مسكينه ووجدت وصوبت، ما كاينه لا يماها اللي عاونتها لا اختها لا هي لراسها. قال لك هو تا هو دخل خاه داير رجل على رجل تيدهندز عندك ويشوف السقف ويشوف الحيط ويشوف هذا ويعمل له وجهه هكذا. هو قال لك تيشوفو من بعد منه، هو من بعد منه هي مشات للكوزينه تتقاضي في شغالها وديك الشيء. جا عمل شنو هاد الزواج، شنو هاد الخير، شنو هادشي فاش طحتي، شنو الارض كي دايرة، شو قال له شنو في الارض اخاي. قال لك بدا تيقول له شي كلام اللي خاطرو في الدماغ ديالو، خاطرو في الدماغ ديالو. اخاي راها عاجباني وراني عاجبها ورحنا ضحينا بعضياتنا، هي ضحات بالنساينه اللي ساينتني وانا عاجباني وفوق هادشي كله راه ماشية معايا في طريقه مستقيمة. الدار ما عنديش علاش نهضر الحزن والله. قال له المشاكل الا دابا خير الله يخليك الله يخليك انا تنرغبك انا بعدا راه تجيني تريه بين عينيا. انت ما فهمتش اخويا زعما شنو هو، انا غير بين لي الاساس شنو هو نقنعك وفوق هادشي كله راني قانعك اخويا، راني قانعك، راه عاجباني، راني انا وياها بخير، راه حنا ماشيين في طريقه. بقى هكذاك بقى هكذاك بقى هكذاك، صافي ما عطاش الفطاره. دابا تنقول لكم وليداتي، هاد الفطاره اللي ما عطاش خا علاش؟ واش غيره؟ واش حسد؟ فسروا لي دابا نتوما، انا تنعاود لكم وفسروا لي، ويا قصة مازال راني غادي نقسمها لكم على جوج باش تبقاو مسوقين، لان هذيك القصة الاخرى ديال البنت مع اختها درتها لكم في قصة وحده واختصرت فيها، بحال اللي كذا ما عجبتكمش، عجبتكم طلعتي وليتي المشاهدة بحال القصة الاخرى. وانا عاونوني بعد لا نعاود لكم القصة صغيرة، هذا انا تنعاود لكم قصص اللي كاينين واقعيين، وماشي نعاود لكم القصة غير هادي. دابا نتوما غتسمعوا وتسوقوا وتعطيو تعطيوني عليها زعما شنو كاين، علاش هذا الخا دار له هكذا. ما عندنا غرض، خليتها لكم في المسالة هادي. مشاو خوار البلاد كاع، طلب لهم هذا ما يبقاش يتمك في ديك البلاد، ما نعرفش كيف نقولها لكم. المهم عطاوه بدل البلاد، ارتاح ارتاح. حتى الا شافهم تيشوفهم غير على عنو عن، وهاد النقير وهاد النقير كانوا ماك زعما حسن عوان الراجل النقار، وحسن عوان مرا تكون نقاره. ويا وليداتي اكفس حاجة في الدنيا عندك النقير والغيرة والحسد، هادو كوارث كوارث عظمى في الحياة. وانتينا وانت عندك الحسد، وبعد واحد اخر خليه يعيش حياته. المهم بقى هكذاك، بدات يجي عنده حتى البلاد اللي مشى فيها، ماشي بقى قابطه لكم غير في النقير. النقير هو النقير. قال لك ملي بقى تينقر له بداك النقير، بدا هو تيعيط هاد خاي شي حاجة شايفها، هو بدا تيدقق بحال اللي قال لك حتى هو بدا فلانه علاش هذيك دايرة، فلانه علاش هذيك محطوطة، بدا حتى هو تينقر عليها، عايشه في النقير. ايوا شوفوا الوراثة كيف تتمشي، واللي ما تيخدمش عقده عيا بدا يقول هاد خاي انا اللي هذا بدا هو حتى هو على داكشي اللي تيقول له خا هي ما دايرة شي كيف خرجت معاك، شي كيف ما معوطاشي الجلابه او ما معوطاشي l'ensemble اللي حاط عليها على هادشي. غتفسروها وليداتي، انا مازال تنقول لكم فسروه لي وقولوه لي، قولوه لي في ال partage، قولوا لي شنو هادشي راسو شنو بجليه. بقى نقيق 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 حتى هو جات المراة، جات البنت قالت له ياك خديتيني على حب وخديتك على حب ومضحيين بعضياتنا، وما قلت لك لا عليلي ولا دليلي ولا شريلي، وماشيين على قد فلوسك اللي عندك، وما تنعيط لا حبيت ولا بغيت، لان تنبغيك وانا عارفك تتبغيني، ولكن هاد النقير اللي وصلتي له حتى انت لهاد الكيفية ما عندها حتى حاجة، دخلنا في الدار غير النقير. رجعت الدار مكهربه، ويا ملي تيكون هادشي مكهربه، بقى داكشي ديال خاطي اثر عليه، تيجي داكشي هو هذاك. نعطيك بحال نعطيك مشات شهور ومشات البنت بحال اللي عيات حتى هي، طاب لها القلب ديالها، عيات تردو تقول دي بنيا داكشي رفدو ودار له شوكه وحشاها فيه، قال له يلا هاد الشوكة حشيتها فيك حتى انت كون نقار علاش من حاله. يا لطيف ويا لطيف ويا لطيف. وشوفوا وليداتي بنادم كيف طوب حجر. شوفوا دابا غتقادوا لي هاد القصة هادي مع القصة، ولكن تنكملها لكم عاد تقادوا هادي، ماشي دابا في هادي، لان هادي ما يمكنليش نكملها كاملة، حيت مازال مسوقه، مازال في هاد الاولى. وديروا لي ال commentaire ديال الحسد، غير ما بغاش يتزوج. شنو اللي جاتو شي واحد الفكرة في العقل ديالو يديرها les commentaires. الله يعطيكم الستر، ديروها لي، لان انا علاش عاودتها؟ والله العظيم الا عندي واحد القصة عاوتاني من داك الشيء التدخين واقعيه، ولكن هذه ملي قريتها جاتني بشي شكل، انا براسي ما حليت، قلت شكون اللي غادي يحلها معايا؟ غادي يحلوها معايا وليداتي وصحاباتي وياخذوها عبره، ماشي ديال الفرجه، خذوها عبره باش تعرفوا بنادم الانساني مع الطيب. بنادم طوب وحجر، انا مازال تنقولها، بنادم وليداتي طوب حجر، بنادم بحال الخلا. هاد الخلا شنو فيها؟ فيها الورد ريحته مزيانه، وفيها الشوك، فيها بالعمان، فيها خدوج الخانزه، فيها مخينزه، فيها خرقطوط، واحد الوريد صفيفر تنقولوا له خرقطوط، فيها الخش، فيها السدرة. هكذا البشر، فيها الدفله عاطياك العين غزاله، وانتينا لا ضعتيها مرة غير التلياق. ماشي الدنيا، البشر هو هذا، هو هذا دابا اللي هكذا، وما دايرش كيفاش مخلوق له. هو خليك مع راسك مزيان، وخليك طيب معاها، ضحات معاك وهذا، لا تبقى شي تنتنقر قال لك هكاك هربتي من بلاد لبلاد باش تعيش مزيان. لاش هاد الشوكة دخلت فيك زعما؟ كيف دارت هاد الشوكة حشاها لك، بديتي تنتا بالدخول بالنقير الخروج بالنقير على ياش؟ على الخاوي. جات هي عيات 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 عيات، جات هي قالت عرفتي شي افلان، ودابا ملي ما بقيناش كيف كنا طلاق، انا ما نبقاش معاك ابدا، هي اما نتعوطوا وانا معوطه، انت اللي تعوط، اما طلقني. تيعيط على راسو، يا راسو دي بالنية، انا هاد خايل اللي دار لي هاد المشاكل هاد، قالك بحال اللي تا هو دخلت فيه، انت نادي بدخولو، انت عملتي، انت شو كيف خارجه، صوب، عوض راسك، عوض هذا، شو السمطه مقلوبة، شو الدرامه ما عوضهاش مزيان. بدا قال لك دابا هاد القصة اش كتعاودها، هو اللي تيعاودها على فمو. جات هي صافي عيات بها. شوف كيفاش تقلبت لهم بالبشر بجوج ديال الخوت، وشوف الفرق ديال الخوت الاخرين، انا مازال تصلغاولي، شوف الفرق ديال هاد الخوت. قالت له طلقني، قال لها داروا المسائل ديال الطلاق، زعما قال لك داروا المسائل هذا صافي، حتى هي بحال اللي خيخات. او جات هي مشات للبلاد اللي منين هو خداها تماك واليها، هو بقى في فرحبته اللي كاري، بقى قلبو هذا زعما مغبان، دخلك اكتئاب، تيوبخ نفسو، صافي تقطعت العلاقة، ما عاود لا عيط لها ولا دوا معاها ولا تكلم معاها، هي عاود كذلك. لان اللي كيبقى هو في القصة ديالو قال لك هذا غير عواد، عاودت لكم خصكم تشاهدوه، ودازت اعوام وسبحان الله وما عطاها شي ربي، زعما حتى الوليدات اللي غادي يندمجوهم واللي غادي يخيدوا فيهم ما عطاهم شي ربي الوليدات، زعما مازال ما يسرلهمش ربي في الوليدات. طلقها، سمع خاها، سمع خاه هو بين طلقها، قال لك رطب عليه صافي، بقى قالك في دارو تيخدم، مشات ايام وجات ايام، بدا تيبرد شوية، بدا تيفكر شنو هو السبب. بحال اللي دابا انا تنقولها لكم اوليداتي، فسروها لي وديروا لي ال like وشجعوني وطلعوا لي السويعات. الله يعطيكم الستر، الله يعطيكم ما تمناو عند الله، الله يعطيكم العز والنصر نتوما ووليداتكم وتاريختكم اللي تيجي منكم، ويبعد عليكم هاد السوء ويبعد على وليداتكم وعليكم حتى نتوما الا كنتو شابات. ولا كنتي عويتقات يبعد عليكم شر الخلق. والله وليداتي يبعد عليكم شر الخلق. وانا قلت لك ماشي الدنيا، البشر هي اللي قلت لك طوب حجر، وهادشي اللي عاودت لكم وخليتها لكم هنايا. ديال هو بدا يبرد شي شوية وراه جالس في الدار وما بقى لا لقاء ولا داكشي معرفة ولا قال لك مازال واقف تيشوف راسو فين غادي يوصل. هو اللي تيشوفو على عن وعن ماشي بزاف، لان قال لك تيرد راسو تيقول لك ما جات حتى شي واحد من جهته، وهاد خاه اللي عطاه هاد الدق هاد الدق هاد الدق علاياش هو براسو تيفكر ويعيط علاياش. شنو اللي كاين؟ البنت زعما انا عارفها مخلصة وما عندها حتى شي حاجة، غير هاد العيب اللي نزلوا فيها من النهار اللي شافني تندوي معاها. انا خليتها لكم هنا غدا ولا بعد غدا على ما نشوف ال commentaire نشوف شنو غادي تفهموا، حيت دابا انا راني عارفه حيت قريت القصة كاملة وانتم كتبوا لي، ومني غادي ندير لكم وقولوا لي وعرفوا الفرق ما بين القصة اللي قلتها لكم قبل مع دابا هادي. قبلوا عليا انا مازال تنرغبكم commentaire وال like ال like ال like. الله يعطيكم الستر. اللهم لك الحمد يا ربي، اللهم لك الحمد على وليداتنا وعلى الاسرة اللي دايرة بينا. اللهم لك الحمد، ما تنبغيو غير الخير للناس. والله وليداتي الا كيف دابا تندوي معاكم تنتمنى لكم الخير، والله يجعل شي سوء يدوز عليكم بجاه هاد النهار وهاد النهار الجمعة اوليداتي. يجعل طريقكم كلها زهور، يجعل طريقكم كلها ورود بلا شوك، يجعل طريقكم كلها مسك وكلها عنبر، كلها عود، كلها ريحه طيبة. تمنيتها لكم ولوليداتي، والستر والرضا والعز والنصر ليكم. راني تندعي معاكم كاملين، والصحيحه فوق كل شيء، والصحيحه دعيو معايا في الصحيحة، وتنعاود نرجع ودعيو مع هذا الراجل، ودعيو مع هذا الراجل الله يرحم الوالدين. هو شجعوني الله يعطيكم الستر، شجعوني باش انا شوية نخيد. انا هاد النوبة اللي شجعتيوني والله العظيم بحال اللي طار ما بيا، وبديت نعيط. شي هاد المحبين بداو يبغيوني، بداو يحبوني، وعرفتكم تتحبوني. دابا دخلوا معايا جداد، عاود داك الجداد يديروا ال partage لواحد اخرين، وتنتمنى على الله والكمال لله. والكلمة اللي كنت قلت لكم في ال audio الاخر، تدبير الله عظيم. باتوا بيها وصبحوا بيها ونعسوا بيها وجلسوا بيها، واللي جاتكم في عقلكم عيطوا تدبير الله عظيم. ربي هو تيفكر ويخبر ويعطيكم الطريقة المستقيمة. من نتوما ما عندكم ما غتختاروا، الله اللي تيختار. صافي وليداتي، السلام عليكم. انا تنقول لكم بالسلامة، وانا تنغبكم. الله يخليك الله يخليك. ياك دابا غير نرمي هذا نطلع نصيب النقاط طالعين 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 طالعين. وال like ال like ال like ال like. بعد لان والله وليداتي انا تنقول لكم ال like، والله ما عارفه اش من فائدة فيه، ولكن نتوما عارفين. وديروا لي ال like وشجعوني، والسلام عليكم. ما نتقلش عليكم غدا او بعد غدا، هي على ما نقرا ونشوف وقولوا لي شنو اللي كاين باش نكمل لكم. مشوقة النهاية. ولي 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 اللي قال هذاك ولي ولي، استغفرت الله استغفرت الله والله العظيم لا مشوقة بزاف وبزاف. بسلامه عليكم، سلامه.